خد ايه رسوم في الرقفة اللي تحتك. ايه ده؟ خير؟ في ايه مالك؟ يحيى فاق. فاق؟ لو راح المستشفى خديني معاك. لا لا مفيش داعي. دكتور عمر الا صحيح يحيى بيفاق للاسف. الفحوصات اللي عملناها كلها مشجعه والنتائج ممتازه بالنسبه لحد خرج من غيبوبه استمرت الايام دي كلها. بس في حاجه لازم تعرفوها، انا مش عايز اي ضغوط من اي نوع تتحط عليه الفتره الجايه دي. اي اخبار ممكن تاثر عليه يا ريت ناجلها شويه، سواء كانت اخبار كويسه او وحشه. وانا حبيت اقول لكم الكلام ده عشان هو محتاج مساعدتكم، لازم تساعدوه. يحيى ايه ده؟ بابي انت ايه اللي نزلك من على السرير؟ انا هاخده النهارده. يحيى ايه اللي انت بتقوله ده؟ ما ينفعش استاذ يحيى. كون تخرج من العيد واستمرت لمده 5 ايام وتقف على رجلك دي معجزه، فارجوك لو سمحت حاول تسوق المعجزه اللي ربنا بعتها لك. يحيى مش هينفع اللي انت بتعمله ده عشان خاطري ارجع سريرك. انا عايز اعرف كل حاجه حصلت من رقبه الغيبوبه. دكتور انا ما تفكرش في اي حاجه دلوقتي، انت لازم تفضل تحت الملاحظه على الاقل 24 ساعه. يحيى احنا كلنا محتاجينك، مش هنستحمل تقعد تاني. اه طبعا انت اكيد محتاجاه. غدا مش وقته دلوقتي. بابي انا محتاجاه لك عشان خاطري انا مش هستحمل اي حاجه تانيه وحشه تحصل لك. انا هقعد 24 ساعه كمان وده بس علشان خاطر ايضا. ندعي ربنا بس انها تعدي على خير. خد يا وسام. ايه ده حاجة؟ ده صور الراجل اللي احنا بندور عليه. ايه ده يا عم انا مش شايف حاجة. بس كده. خد شوف دي. هتلاقيه هو اخر واحد على الشمال. لا يا راجل. دي نيلي. ايه؟ نيلي؟ انت بتشتغلني يا عم، جايب لي صورة نيلي وتقول الراجل بتدور عليه. والله العظيم انا كنت متاكد ان هو حقيقه. انا اصلا ما بيعجبنيش شغلك، انا مش عارف انا شغلتك معايا ازاي اصلا. انت خريج ايه؟ اداب اعلام جامعه حلوان. امال مالك بس يا عم، ده اشطر الناس اللي بتخرجوا من القسم بتاعكم ده. لقيته يا وسام. هتلاقي جايب لي صوره شيرهان. ما هو اللي جايب لي ليلي طبيعي انك تجيبي شيرهان. هو ولا مش هو يا بنت اللذينة؟ برافو. هو ايه ده؟ هو مش الراجل ده يونس عبد الحميد؟ اه هو بالظبط. عدد ده بتاريخ كام؟ سبتمبر 2004. معنى كده ان الراجل ده ليه علاقه بيونس عبد الحميد. بقول لك ايه؟ انا عايز اسامي الناس اللي في الصوره دي كلهم وكل المعلومات اللي تقدري تجيبيها عنهم. تمام. شايف الشغل؟ شايف السيرش؟ مش انت؟ تخرجت ايه؟ أدب إعلام جامعة حلوان. كمان؟ دفعتك؟ عم اشتغل بقى، حرام عليك كسفتنا.